صلوات علامہ محمد بار دیگر بآواز بلند صلوات برائے شفائے مریضاں اس گھر دی آبادی مستضعفین جہان دی حفاظت ظہور امام علیہ السلام دی تاجیل واسطے بآواز بلند صلوات ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم عن فاطمة الزہراء علیہ السلام بنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہا قال دخل علی ابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فی بعض الایام فقال السلام علیک یا فاطمة فقلت علیک السلام قال انی اجد فی بدنی ضعفان فقلت له اعوذ بالله يا بتا من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيت بالكساء اليماني وغطيت به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يطلع له وكأن البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا صيحة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك روحة طيبة كأن رأيت جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدو يا رسول الله تأذنني أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل الحسن عليه السلام تحت الكساء صلوات فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل قال السلام عليك يا أمه وقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي وقال لي يا أمه إني شم عندك روحة طيبة كأن رأيت جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فأذن الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدة السلام عليك يا من اختاره الله تعالى أن يكون معكما تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل الحسين عليه السلام معهما تحت الكساء صلوات وأقبل
فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين صلوات الله عليه. فقال يا فاطمة سلام الله عليه وإني أشم عندك رائحة طيبة كأن رأيت أخي وابن أم رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت نعم ها هو ما ولدك تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي عليه السلام تحت الكساء صلوات. ثم أتيتنا والكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله أتأذن أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا أبتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله صلى الله عليه وسلم بطرفي الكساء وأومى بيد اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحمتي اللهم لحمي دمهم دمي يلمني ما يلمهم ويعذرني ما يعذر من حرب لمن هو ورم وسلم لمن سالمه وعدو لمن عادى ومحب لمن حبه منهم مني وانا منهم واجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا فلك يدور ولا بار يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمير جبريل يا رب ومن تحت الكساء وقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعادن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبالها وبنوها عليهم الصلاة والسلام. فقال جبريل يا ربي أتأذن أن أهبط إلى الأرض لأكون أمام سادسا. فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله على لي ولا يكرهك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك بعزتي وجلالي إنما خلقت السماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا
ولا فرق يدور ولا بار يجري ولا فلك يسري الله لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله صلى الله عليك وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت لك ودخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا. وقال علي عليه السلام لأبي يا رسول الله أخبرني ما هو جلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر خبر هذا في محفل من محافل أهل الأرض. اللهم أنزل علينا رحمتك اللهم أنزل علينا وعلى المؤمنين رحمتك وعفت بهم الملائكة واستغفرت لهم لا يتفرقوا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا على أنفسنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إن كنت بئس العبد فأنت نعم الرب عظم الذنب من عبدك فليحسن العفو من عندك يا كريم. العفو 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 العفو. فقال علي عليه السلام إذا الله فضنا وفاض شيئتنا ورب الكعبة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيتنا ومحبينا وفي مهموم الله وفرج الله همه. اللهم فرج همنا بحق السيدة وأبيها وبالها وبنيها ولا مغموم لله وكشف الله غمه. اللهم اكشف غمنا وغم المؤمنين والمستضعفين بحق المعصومين عليهم الصلاة والسلام. ولا تعلم حاجة إلا وقضى الله حاجته. اللهم اقض حوائجنا وأنت أعلم بها منا. اللهم اقض حوائجنا وحوائج السيد إقبال حسين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المؤمنين. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب
الكعبة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. إلهي أعظم البلاء وبارئ الخفاء وانكشف الغطاء وانقطع الرجاء وضاقت الأرض ومنعت السماء وأنت المستعان وإليك المشتكى وعليك المؤول في الشدة والرخاء. اللهم صل على محمد وآل محمد للأمر الذين فرضت علينا طاعتهم وعرفتنا بذلك منزلتهم. فرجنا فرجا عاجلا قريبا كلمح البصر وأقرب. يا محمد يا علي يا علي يا محمد اكفيانا فإنكما كافيان. يا محمد يا علي يا علي يا محمد انصرنا فإنكما ناصران. يا مولانا يا صاحب الزمان الغوث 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 أدركنا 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 الساعة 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 الأجل الأجل يا صاحب العصر والزمان. اللهم احفظنا من شر الحاسدين. اللهم احفظنا من شر الظالمين. اللهم احفظنا من شر الشياطين. اللهم احفظنا من شر أنفسنا. اللهم احفظنا من شر الأقرباء. اللهم احفظنا من شر الأمراض. اللهم احفظنا من شر الآفات. اللهم احفظنا من كل شر. اللهم صل على محمد وآل محمد صلوات.